السلام عليكم. الجوع ديال الليل ولا حرتي شنو ديري للعشاء؟ اجي وجدي معايا هاد سباكيتي. اول حاجة غنديروها هي غنديروا الماء يغلى. فاش غادي نسلقوا les pâtes غادي نزيدوه زويته بلديه مليحة وواحد جوج ورق سيدنا موسى باش يطلقوا لينا البنه. ثاني حاجة غديروها نتوما، بارطاجيو معكم الفيديو، ديروا like وخليو ليا شي commentaire زوين. بعد ما درنا الماء يغلى نجيو نصايبوا الحشوه. نديروا بصله محكوكه مع شوية ديال الزيت، نديروا الملحة، بزار، خرقوم، صافي، ونخليو هذيك البصله حتى تدبل واحد شوية، وغادي نزيدوها واحد 250 غرام ديال الكفتة. ديروا الكفتة اللي بغيتو، انا درت هنا الكفتة ديال la dinde. غادي نقليها شوية مع هذيك البصله حتى طيح، نزيدها شوية ديال القزبر ومعدنوس، وغنزيد واحد طريف صغيور ديال السمن كيعطي واحد البنه خطيرة. نتمنى تجربوها. بعد ما طابت لينا الكفتة غنزيدو هذيك sauce tomate اللي صايبت معكم في الفيديو اللي قبل، حيت هي طايبه صافي غنخليوها غير شوية يعني ما تنشف شوية من الماء. صافي نصفيو les pâtes من بعد ما تسلقوا، نزيدوها الحشوه ديالنا ونقدموها بالصحة والراحة. تقدروا تزيدوا فرماج حمر محكوك، انا ما عنديش ما درتوش، والصراحة غير هكا كتجي بنينه وما غاديش تشبعوا منها.